السلام عليكم، يا رب تبقوا بخير وبسعاده وبصحه. انا النهارده هحاول ان انا اعمل فيديو من غير بقى لا ايديتنج ولا اي حاجه، لان انا فعلا مفيش وقت خالص ان انا اعمل اي حاجه. فهنرجع للاسلوب القديم ان انا اقعد اتكلم كده معاكم واكتب الحاجات اللي انا عايز اقولها على ورق على جنب بس. يا رب ما تتضايقوش من الاسلوب ده. النهارده عايز اكلمكم في 8 طرق الناس بيحاولوا ان هم يخدعوكوا بيهم علشان تهاجروا. بيحاولوا ان هم يكسبوا منكم على قد ما يقدروا، بغض النظر هم هيقدموا لكم ايه. والحاجات دي انا عرفتها سواء من خبرتي مع التعامل مع الناس من خلالكم، او حتى من الجروب. انتوا عارفين احنا عندنا جروب خاص بالناس اللي بتفكر في الهجرة لكندا او في الدراسة، او حتى الناس اللي عايشين في كندا يعني. اسمه كنديان ايجيبشن، هيظهر تحت على الفيديو، والمفروض كمان ان هو يظهر في اول تعليق لو حابين ان انتوا تنضموا لينا هتشرفونا. طيب انا هقول لكم على الثمان طرق دول، واتمنى ان يعني تاخدوا بالكم جدا جدا في اي تعامل بخصوص الهجرة سواء لكندا او لغيرها، او كمان بخصوص اي حاجة هتدفعوها لاي شخص هيقدم لكم خدمات بعد كده. اول حاجة هو موضوع الايميلات. احيانا انت تفتح الايميل فتلاقي ايميلات كتير من شركات انت ما قدمتش فيها ولا يعني رسلتهم ولا اي حاجة، ويقعدوا يتكلموا عن القرعه العشوائيه للهجره، القرعه العشوائيه للهجره لامريكا، او القرعه العشوائيه للهجره لكندا، مع ان كندا ما فيهاش اساسا قرعه عشوائيه ولا اي حاجه. وانضم بسرعه واستغل الفرصه والكلام ده. غالبيه الايميلات دي هي مجرد بتبقى دعايه علشان يشدوا رجليك، علشان حاجات تانية بقى، ان هم يورطوك في دفع بعد كده، او في استشارات مزيفة او حاجات زي كده. فتخلي بالك ان مواقع الهجرة الرسمية لكل الدول الكبيرة اللي بتقدم الهجرة المعلومات عليها موجودة وواضحة، ومش محتاجة منك غير ان انت تترجم المعلومات دي. واذا حبيت ان انت تستعين بحد، فالافضل ان انت تستعين بحد متخصص. ده اول حاجة. تاني حاجة هو شركات الهجرة المزيفة. في الفترة الأخيرة لقينا شركات كتير ليها مواقع على الإنترنت، لكن الحقيقة إن الشركات دي شركات مزيفة، ما هياش شركات حقيقية. واحد كده قاعد بيتسلى وراح عامل موقع، وموقع هجرة، والناس تبعت له فلوس ويقدم لهم استشارات وحاجات يعني زي الفل. وطبعا الشركة دي لا هي ليها وجود ولا الشخص ده محامي أو مستشار هجرة. وأحيانا الناس بيكتبوا إن هم شركات هجرة وعندهم مستشارين ومحامين هجرة، لكن في الحقيقة هم بيبقوا ايجنسي، وكالات. النوع ده قانوني لكن ما بيقولوهوش. فانا هفهمكم النقطة ازاي. بيبقى مثلا انا عندي وكالة هجرة وبحولك لمحامي تاني، فانت بتثق فيا، انت بتحاول ان انت تتعاقد معايا، لكن في الاخر انا بحولك لشخص تاني. لما بيحصل اي مشكلة مع الشخص التاني ده، سواء كان محامي او مستشار هجرة، انت بترجع لي لان انت متعاقد معايا. اقول لك انا ماليش دعوة، ده مشكلة المحامي او مستشار الهجرة اللي انا حولته لك. فدايما حاول ان انت تعرف الشخص اللي انت بتتعامل معاه، هل المحامي ده تبعه او المستشار الهجرة ده تبع الشركة دي، ولا هو بيحولك لحد، هو مجرد وكيل لحد. دي حاجة مهمة جدا. كمان موضوع عروض العمل. وعروض العمل دي يعني حاجة انا مش متخيل ان احنا في 2019 ولسه في ناس بيضحك عليها بسبب الموضوع ده، سواء على فيسبوك او حتى عن طريق الايميلات. تلاقي يعني صورة كده، صورة عبيطة جدا، معمولة على البينت، على برنامج البينت الرسام بتاع الكمبيوتر بتاع الويندوز، ومكتوبها بخط كده مايع وحاجات، يعني حاجات معمولة حد في ابتدائي هو اللي عاملها. وقدم السي في بتاعك ويلا، وكندا محتاجه معرفش كام وظيفه، ووظايف عندنا في كذا وكذا وكذا وكذا، والناس بتقدم والناس بتدفع، ويعني شغل زي الفل. الكلام ده مش موجود في كندا. اجراءات العمل في كندا اجراءات ليها procedures معينه، او ليها يعني اجراءات وخطوات معينه، لازم انت تبقى عارف الخطوات دي قبل ما تعرف انت هتتعامل مع مين اساسا. فكرة ان حد يبعت لك عقد عمل وتيجي عليه والكلام ده زي الخليج، لا، ده مش ما بيحصلش في كندا الا في حالات نادرة جدا. فنخلي بالنا من النقط دي، وخصوصا في اي وظيفة يتقال لك فيها ان هي تبع فندق، لان دي اكبر عوامل النصب، او اكتر افكار النصب بتيجي عن طريق الفنادق. احنا فندق ماريوت، احنا فندق هيلتون، وهم طبعا لا ماريوت ولا هيلتون ليهم علاقة بالموضوع ده، بس هو النصاب بيحاول ان هو
يعمل حاجة زي كده. وممكن كمان يعمل صفحة عبيطة برضو على بلوجر مثلا او اي موقع مجاني، ويكس او اي حاجة، علشان يوهمك ان انت بتتعامل فعلا مع شركة كبيرة. كمان حاجة لازم ناخد بالنا منها، وهي فكرة الفلوس. احيانا الناس لما بتيجي تقدم على عقد عمل يقول لك احنا مش هناخد منك اي حاجه ومفيش مشاكل وانت تخسر ايه، فانت تثق مفيش مشكله مش هدفع حاجه. يعملوا معاك انترفيو على سكايب مثلا او على ماسنجر او على ايا كان، وبعد كده يعملوا معاك انترفيو تاني، يطلبوا منك الورق، يقولوا لك تمام احنا في الاجراءات، وبعدين يتاخروا شويه بس علشان انت كده تبقى مش عارف هو في ايه بالظبط. وبعد كده يروحوا قايلين لك ايه احنا كله تمام بس هنبقى محتاجين رسوم مش عارف ايه، رسوم تأكيد، رسوم اصدار فيزا، رسوم اي حاجة، ويطلبوا رقم بسيط $50 $100. هو الفيلم اللي هم عاملينه ده كله عليك وعلى غيرك علشان يطلعوا منك بال50 او ال100 او ال150 دولار. وبعد كده خلاص مش هتشوفهم تاني. اي واحد صاحب عمل ما بيطلبش من العامل اي مبالغ نهائيا. كمان بعض يعني الناس اللي بيشتغلوا في الهجرة بيستخدموا اسلوب معين مع الناس، يقولك شوف انت هتدفع نص الفلوس دلوقتي ونص الفلوس لما توصل، او نص الفلوس لما الباقية لما الفيزا تبقى في ايدك، او لما توصل كندا هنا واستقبلك في المطار والكلام ده. اول ما تسمع الكلمة دي اقلق على طول. ليه؟ لان التصرف ده نفسه غير قانوني. فلو محامي هجرة او مستشار هجرة بيقول لك الكلام ده، معنى كده ان هو بيحاول ان هو يعني يخترق بنود معينة في القانون. مادام شخص عنده الجرأة ان هو يخالف القانون، اعرف ان هو مش هيبقى عليك في اي حاجة ليها علاقة بحقوقك على طول. مادام هو مش خايف اساسا من هو يعمل حاجة غير قانونية، هيخاف على حقوقك يعني. فلما حد يقول لك الكلمة دي ما تعملش معاه. كمان في ناس بتحاول ان هي يعني تنتحل صفات شخصيات عاملة في الحكومة او جهات حكومية. زي حد يروح يعمل صفحة على الفيسبوك ويكتب مثلا فيها وزارة الخارجية الكندية او وزارة الهجرة الكندية، او لقيت واحد عامل صفحة مسميها جاستن ترودو وبين قوسين كده رئيس وزراء كندا، والناس بتبعت له وهو بيبعت لهم وبيراسلهم، وحاجة يعني جميلة جدا. يعني اكيد رئيس وزراء كندا مش هيراسلك علشان يدرس ملف هجرتك يعني، بالعقل يعني. واكيد وزارة الهجرة مش عاملة حاجة على فيسبوك يعني علشان تقعد تدرس ملف هجرتك. ملف الهجرة ده حاجة ملايين من الناس بتحاول ان هي تطلبها كل يوم، وعشان كده ليها اجراءات يعني اصعب شوية من ان انت تكلمهم على الفيسبوك ويردوا عليك. بعد كده كمان موضوع التعليقات. ولاحظت ان في ناس كتير بدأوا يستخدموها في الفترة الأخيرة، سواء على يوتيوب عندي الحمد لله في ناس بينبهوني وبشيل التعليقات بتاعتهم، او حتى على الجروب عندنا. وهقول لكم على حاجتين منهم. اول حاجه منهم ان انا اكتب تعليق اقول لكم ان والله انا الحمد لله جات لي الفيزا بعد ما واحد ربنا يبارك له ساعدني وربنا يكتر من امثاله وما طلبش مني فلوس كتير ومش عارف ايه. فانتوا تبداوا تسالوني مين اللي ساعدك وساعدك ازاي وما اعرفش ايه، فانا اقول لكم. والشخص ده يبقى شخص وهمي، هو نفس النصاب برضه، هو اللي بيكتب التعليق، هو نفس النصاب اللي بيكلمكم بعد كده او بيقول لكم ان هو ده الشخص التاني يعني. في الاخر هو بيحاول ان هو بيقول لكم تجربة حد ناجح في الحاجة اللي انتوا عايزين توصلوا لها، لكن الحقيقة ان القصة دي كلها بتبقى مزيفة وفي الاخر انتوا بتدفعوا فلوس. تاني حاجة ودي خاصة بقى بالشباب، ان بتلاقي ناس تدخل تكلمك واحدة عايشة في كندا والله بتدور على زوج، واحيانا تروح لعبة على المشاعر ان هي بتدور على زوج مثلا متدين وشرقي ومعرفش ايه وبتاع، وانت تقعد تتكلم وبعدين تقول لك هبعت لك الكفالة نتجوز وابعت لك الكفالة، بس الكفالة دي محتاجة مصاريف، طب ابعت لي $300 عشان اخلص الورق، ابعت لي معرفش ايه. فسيادتك تروح عامل ايه؟ تروح باعت على طول وبس وخلص الموضوع بقى، احلى بلوك بعد كده. فتخلي بالكم جدا من موضوع التعليقات. غالبية الناس للأسف يعني، في ناس طبعا بتحب تساعد كتير، لكن غالبية الناس نخلي بالنا ان هي ما بتكتبش تجربها بالساهل كده، ما بتقولكش انا حصل لي كذا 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 والحمد لله وكله تمام ومش عارف ايه والدنيا بقت زي الفل. غالبية الناس ما بتحبش تتكلم عن حياتها كتير. فلما تلاقي حد بيتكلم في تعليق كده و
وعايز يعني يقول كل حاجة، ابدأ قلق منه شوية. كمان موضوع المكالمات، احيانا ممكن يجيلك مكالمة تكون انت سجلت رقمك في جهة معينة، شركة هجرة معينة، وتلاقي حد كلمك من شركة هجرة تانية، تعرف ان الاتنين نصابين، تعرف ان دي مجموعة مواقع كده مزيفة مرتبطة ببعض، بتوصل معلومات العملاء او الناس اللي بيسجلوا معلوماتهم فيها لبعض، وفي الاخر هم محتاجين ان هم يكلموك ويقنعوك ويخلوك ان انت بس ايه، تديلهم رقم الكريدت كارد بتاعك، وهنسحب بس $10، هنسحب 15 وبس، وهتلاقي الكريدت كارد كلها اتفضت يعني. وممكن يخلوك يعني كمان علشان يبقوا ماشيين قانونا. شوف اللعبة الرهيبة دي، لان في واحدة من الشركات في شرق اسيا اتكشفت بسبب الموضوع ده، عايزين يمشوا قانونا، فيروح قايل لك ايه، يروح قايل لك ان احنا هنسحب بس $10، فانت تقول لهم ماشي موافق. انت مجرد ان انت قلت موافق، هو صوتك اتسجل عندهم، هم بعد كده في اي اجراء قانوني هم بيغيروا السؤال، احنا هنسحب منك $200، فانت بترد ماشي موافق، بس خلاص، وبتدي لهم رقم الكريدت كارد. ففي الاخر انت ما بقاش معاك المكالمة، الصوت نفسه والشريط، هم اللي بيبقى معاهم الشريط وبيقدروا يغيروه وبيقدروا يلعبوا بيك زي ما انت عايز. فبرضو اي مكالمات تجيلك تطلب منك فلوس، ما يعني تدفعش اي حاجة ولا تدي رقم الكريدت كارد بتاعك. فدي الحاجات علشان نعيدها تاني: الايميلات، المكالمات، المواقع المزيفة، عروض العمل، الناس اللي بتكتب لك تعليقات سواء على الخاص او سواء على العام بس علشان تجر رجلك، الناس اللي بتقول لك الفلوس لما توصل، والجهات الحكومية، الناس اللي بتنتحل شخصيات حكومية او وظائف معينة في الحكومة. غالبية الناس اللي بتشتغل في الحكومة لازم يكون معاها الجنسية الكندية، يعني حتى المقيم الدائم احيانا ما يقدرش ان هو يشتغل في جهة حكومية، فتخيل انت بره كندا اساسا مش هتشتغل في جهة حكومية، يعني دي انساها. ف يعني اتمنى يكون الحاجات دي فادتكم، وربنا يسترها مع الكل ان شاء الله. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك، متنساش تعمل سبسكرايب لو انت جديد في القناة. حاولوا ان انتوا تنشروا الفيديو علشان نقلل النصابين اللي موجودين، اللي بيحاولوا ان هم يسرقوا فلوس الناس اللي محتاجة ان هي تغير حياتها وحياة اولادها. من هنا الفيديو الجاي، دمتم بألف خير وصحة وسعادة. السلام عليكم.